نجيب التوكه يا جدعان، اشهر بتاع سليم في المطريه، بتاع الغلابه اللي كله مولع منه، اللي كل الناس عماله تنتقده، بتاع الغلابه. تعالى لي هنا خش يلا فر يلا صورنا انا وبابا فين التوكه عسليه. يا ريت يا جدعان سيبوهم ياكلوا عيش يا جدعان، وبلاش بقى تنتقدوه. الناس دي بتحس بالغلابه اللي زيهم. اكيد طبعا. التوخي يابا التوخي بتاع الغلابه. رجع الراجل احمد التوخي يا عم. وانت بتختار فيديو ولا صور يابا. بقول لك ايه يا هاني، يا جدعان زي ما انتم شايفين. مش عايز عيش. دوخ واحد بس اوعى قبلك 15 واحد مشكل في 10. يلا مشينا عشان ابراهيم تديني واحد بقى